يلا راني نغاول راني نغاول راني نغاول راني نغاول. راني نغاول راني نغاول، il faut pas نغاول. كانت الطعنه التي وهناك جالية كثيرة للمسلمين وبدأ التضارب. سعيد قز. القافلة الآن متوجهة نحو ملعب تشاكير بالبوليدة. أو جالسون، الرياضة تحقق لنا نجاح. دبك ودبي. Eh bien هنا في الجزائر كاين بزاف اللي يعطيك الصحة خو، ولا يعطيك الصحة ولا normal كاع. وقام اثنان منهما بترصد و ماشي وقتك. شيخ طاعن في السن، madame on tourne، وين راكي فايته؟ ماشي تهبل. انا راني مبرونشيه من الصباح نحفظ. ماما. من إقامة جنان الميثاق انتهت. من إقامة جنان الميثاق انتهى. أصبر نعاودها. يا ربي يا ربي يا ربي. تقبلوا تحيات مديحة، لا لا، رياض بن عمر والآخر ومديحة علالو، وإلى اللقاء، دمتم في أمان الله. نعم سمحت، السؤال الأخير سيد جحفر. هيا OK خويا ياسين، OK خوك ياسين حكيم بالقيروس معك. انا اسمني ياسين، يدلعوني ياسين. خلاص دوك ما عندك ما تحيي، اسمح لي جحفر. coupez monsieur جحفر c'est bon، انا ما اسمنيش ياسين. اهلا بكم مشاهدينا، نشرة احوال جوية. اوه راح نرقد. ماشي معليش تقوليش bonjour rebonjour. نقول لك نجوجوك واجبك، تحبش تجوج هذاك ال problème تاعك كيما قال حاجي، ماشي مشكلة تاعي. لا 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 ايه يا ماميا. يا فوفوري يا احمد حراس. شكرا لحسن المتابعة، طابت أوقاتكم.